من كرم الله سبحانه وتعالى وحمايته للبشر أن جعل فينا نظام دفاعي قوي ومحكم بما يسمى بجهاز المناعة في جسم الإنسان، فهو كالجيش يحرسنا من المخاطر. فكيف يعمل هذا الجهاز؟ وهل ورد في سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ذكر لذلك الموضوع؟ وما علاقة الحبة السوداء بجهاز المناعة في جسم الإنسان؟ أسرار جميلة وجديدة اكتشفناها في رحلة فسيروا. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها، وسيروا نحو خالقها. الجهاز المناعي هو أحد الخطوط الدفاعية الأولية لجسم الإنسان، فعندما يتعرض الجسم لأي كائن غريب أو ميكروب أو بكتيريا تذهب هذه الخلايا بشكل سريع إلى هذا الجسم للتعرف عليه. كرات الدم البيضاء هي تتكون من عدة أنواع، أهمها ما يعرف باسم النيوتروفيلز أو الخلايا المحبحبة، أو أحيانا يطلق عليها العدلات، وهي خط الدفاع الأول بعد ما يخترق الجرثوم الجسم ويدخل الدم. أثبت العلم الحديث ظاهرة التداعي، وهو عندما يحدث للجسم البشري إصابة بالمرض. فما هو التداعي؟ التداعي عندما يحدث للإنسان أو الجسم البشري إصابة أو غيره، مثلا إذا أصيب بجرح بهذا المكان يشتكي هذا المكان. البعض يسأل يشتكي؟ نعم يشتكي، فيرسل إشارة عصبية إلى الجسم، فتقوم كل أعضاء الجسم بالاستنفار للدفاع عن هذا المكان حتى بإذن الله يشفى من هذا الجرح وهذا المرض. تذهب إلى هذا المكان وسبحان الله تتعرف على الميكروب وتهاجمهم بشكل أولي، وتعمل نداء استغاثة ونداء إلى جميع الكرات الدم البيضاء الأخرى، منها الخلايا الليمفاوية البائية، ومنها التائية، ومنها المونوسايتس، ومنها الماكروفيجز. وهي تكون 60 إلى 70% من خلايا الدم البيضاء في الجسم، وتقضي على البكتيريا وبعض الفيروسات إذا تدخلت. وجهاز المناعة مثل ما تكلمنا هو عبارة عن جيش كامل ينفصل إلى عدة مجاميع، كل مجموعة لها خصائصها ولها وظائفها تقوم بها في مرحلة معينة من المعركة. وهناك جهاز ما يسمى باستخبارات يسجل جميع المعلومات للكائنات الغريبة التي تدخل جسم الإنسان. سبحان الله، هذا بالضبط ما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بالحديث، فقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هناك صفائحات الدم، وهي تنتج كخلية متكاملة، ولكن لما تخرج إلى الدم تنقسم، فهي في الحقيقة ليس خلية أثناء وجودها في الدم، ولكن أقسام من الدم. الصفائح الدموية هي أجسام صغيرة جدا، يعني تعادل ما يقارب ثلث حجم الخلية الدم الحمراء. لها وظيفة أساسية وهي في تخثر الدم، فعند حدوث أي جرح في جسم الإنسان هناك ما يسمى بردة الفعل الأولية. تعمل نوع من ما يعرف بالغشاء، وإحنا نسميها سكوفولدينج، اللي هو سقالة عليها يتم بناء وتصليح بقية الجسم إلى أن يشفى. تقوم هذه الصفائح الدموية بالاستغاثة ونداء كثير من الصفائح الدموية الأخرى لعمل الإصلاح الأولي لهذا الجرح وتغطيته وإيقاف النزيف بشكل مستعجل. وهذا مصداقا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. وهناك كمان الخلايا الليمفاوية، ومنها نوعين: النوع الليمفاوي ما يعرف بالتي سيلز، وهناك الليمفاوي ما يعرف بالبي سيلز. طبعا الخلايا الليمفاوية هي على عدة أنواع، لما تأتي إلى هذا المكان منها ما يولد أجسام مضادة، وهي مثل ما يسمى بالقنابل التي تذهب إلى هذا الميكروب وتقتله. تي سيلز هو عبارة عن المنظم، ويمثل هذه الخلايا تمثل 1% من خلايا الدم أصلا،
ولكن تنظم الجسم المناعي، فتحدد الأنسجة الغريبة فتأمر بالهجوم عليها، وتحدد الأنسجة السليمة هي أنسجة الإنسان نفسه، وتقول أن هذه لا، هذه أنسجة طبيعية، وتمنع الهجوم عليها، وهي القائد. When an organ is transplanted, that organ is taken from somebody and then transplanted into someone. So the body of the person who receives the organs thinks of this tissue, this new tissue, as a foreign body. It's like any bacterial infection or viral infection. So the body tries to fight. And if the body is allowed to fight, then that organ can go waste. And in order to stop that from happening, this is called immune system. Our immune system is this is a blessing from Allah Ta'ala for us to fight the infection. But in terms of transplant, we have to suppress this, and therefore we give lots of tablets to try and suppress this immune function so that the body thinks of this tissue as its own and then allows it to work normally. وهناك الخلايا الليمفاوية البي سيلز، ما تعرف بالبي سيلز، وهي تنتج المضادات الطبيعية، وقدرتها على أن تتعرف على الخلايا خصوصا الفيروسات أو بعض الجراثيم، يعني قدرة عجيبة، لأنها مجسات تمسك في الجرثومة أو الفيروس أو أحيانا بعض الالتهابات الغير محددة في الجسم وتتعرف عليها، وقادرة على أن تغير شكلها إلى أن تجد المجس الذي يمسك في الجرثومة، وهذا شيء جدا عجيب ورباني. يعني هذه المعركة ما بين جسم الإنسان والجهاز المناعي والجسم الغريب، تذهب الخلايا الثانية وهي ما تسمى بالسبريسر سيلز، وهي خلايا تهدئ المعركة وتعلم أن الأمور انتهت، وبالتالي تركد جهاز المناعة وتقول له خلاص انتهى الوضع، حاليا الأمور ستبت، وترسل هذه الإشارات إلى نقاط التحكم ونقاط السيطرة في جسم الإنسان لتخزين معلومات هذا الجسم وهذا الكائن الغريب. وبالتالي عند التعرض لهذا الكائن في المستقبل، فإن معلومات هذا الكائن هي مسجلة ومحفوظة في الجهاز المناعي، وبالتالي تولد ما يسمى بالمناعة الثانوية. لفت نظري من خلال بحثنا عيادة وجدتها في بريطانيا تهتم بالطب البديل والعلاج بالحبة السوداء، فكان هذا اللقاء. Medically, there's been scientifically lots of research now that has been done about the blessed black seed, that it is antifungal, antibacterial, it's an antioxidant. The compound, which is known as TQ or THQ, it has potency to tackle anti-inflammatory types of illnesses, antibacterial, antifungal type of illnesses. So we use it in our own practice for many, many different diseases. من عجائب الطب النبوي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أوصانا بالحبة السوداء، فعن عائشة رضي الله عنها وأرضاها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن هذه الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام. فقلت: وما السام يا رسول الله؟ قال: الموت. سبحان الله، أثبت العلم الحديث بعد أن حللوا هذه الحبة السوداء أنها ترفع من كفاءة جهاز المناعة في جسم الإنسان. Three things are very important in terms of maintaining health. One is that you remove the harmful substance from your body. Secondly is to avoid it completely. And thirdly is to build your immunity. So the immune system is key in terms of good health. فإذا ارتفعت مناعة الإنسان شفي من كثير من الأمراض، وأصبحت أيضا عنده وقاية من أمراض كثيرة. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. And again, scientifically, it has been proven that the Habbat al-Baraka, the seeds and the oil can be taken for example, anti-inflammatory reasons. Inflammation is a key cause of illness, and it's actually a root cause of illness. So what Habbat al-Baraka will do in terms of the anti-inflammatory property. طبعا الغدد الليمفاوية في جسم الإنسان هي عبارة عن سلسلة موجودة في جميع الجسم، متصلة في الدم. وظيفتها عدة وظائف لها. الجهاز إما تقوية الجهاز المناعي، وبعض الخلايا المناعية تذهب إلى الجهاز المناعي ويصير لها ما يسمى بالنضج هناك،
وبالتالي لها القدرة بعدين على إنتاج الأجسام المضادة. عندما ذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حديث التداعي السهر والحمى، هنا السهر لا يعني أن الإنسان وقت المرض لا ينام. الذي لا ينام هم الأعضاء الذين يكونون مستنفرين، أعضاء حيوية يقومون بمحاربة الأخطار فلا ينامون، وهذا هنا معنى السهر. أما الحمى فمعناها أن ترتفع درجة حرارة الإنسان بأكثر من 37 درجة سيليزية. فلماذا يصاب الإنسان وقت المرض بالحمى وارتفاع درجة الحرارة؟ لأن الجسم وجهاز المناعة يقومون بمحاربة الميكروبات والفيروسات الدخيلة على الجسم والخطيرة، فلهذا السبب ترتفع درجة الحرارة. طبعا الحمى لها علاقة وارتباط كبير بأي دخول لجسم غريب في جسم الإنسان. الدم يحصل فيه مثل الفورة، وبالتالي يعني دورة الدم تزيد في هذه اللحظات، وبالتالي خلايا الدم وجهاز المناعي يصل إلى مكان الحدث بأسرع وقت، ومثل ما قلنا يعني تتم عملية استنفار في الجسم. From our experience, and this is how the world is now, people are looking for a quick fix. People want an instant reaction and an instant remedy to fix themselves because they've been ill for quite some time. Everything takes time. It is your yaqeen and your belief that there is a cure in it. Allah is the one who gives the cure. Maybe you have to go to one tabib or two tabibs or third or fourth doctor, and then Allah will make a wasila through that tabib or doctor to give the cure inshallah. باختصار لا يمكن العيش بدون جهاز مناعي. ستتولد التهابات شديدة وغير قابلة للتحسن. فصدق الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم. كم يهتدي الحيران فيه والنفس كم حنت إليه يعلو ولا يعلى عليه. هيا نرتل آيه ونعيش تحت ظلاله ننسى الهموم بقربه لن تستقيم حياتنا إلا به. لأجلك أنت الله سبحانه وتعالى يأمر الملائكة بأن يحيطوا بك ويحفظوك بأمره. قال سبحانه وتعالى: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إنه الحفيظ. وكيف لا يكون الحفيظ وقد سمعنا اليوم عن هذه الجيوش الدفاعية في أجسادنا؟ هل تعلم أن الله سبحانه وتعالى يحفظك في اللحظة الواحدة مئات المرات؟ تقول كيف مئات المرات؟ الآن وأنت تسمعني الله سبحانه وتعالى حفظ قلبك من التوقف، وشرايينك من الانسداد، وعقلك من الجنون، والكلية من الفشل، والعين من العمى، والأذن من الصمم، وأكثر من هذا بكثير، كل هذا في لحظة واحدة. فكيف ينبغي أن نحمد الله سبحانه وتعالى في اللحظة الواحدة؟ قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. هو الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزداد. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه فسبحان الذي أهداه. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها. فسيروا في مناكبها وسيروا نحو خالقها.